أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العزة والعزمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت. سبح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير يا مجير. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العزة والعزمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت. سبح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العزة والعزمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت. سبح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير.